تيجي زي ما تيجي. وادي هدف يعني ضاع للاهلي والنيران الصديقه. اوه المفاجآت في الدقيقه 12، كره بترد وكره في الشباك امامنا عن طريق اللاعب جان جوزيف كومبوس. جان جوزيف كومبوس يسجل هدف في الدقيقه 12. شوف هنا الهدف من الهجمه المرتده، والكره اتعملت في عمق دفاعات الاهلي. فرصه جونيور اجاييه يضيع النيجيري فرصه هائله، بترد كره امامنا. ادي الكره، كره ملعوبه مره ثانيه، الكره ملعوبه، وادي امامنا هنا من امام قدم احمد فتحي. علي معلول والانضمام في المسانده الهجوميه، وادي الكره معموله من هارون في اتجاه كومبوس جان جوزيف اللي بيسجل في هداف الدوري اللي كان معار الى مصر بقص. هدف مقابل لا شيء للقط الكاميروني. النادي الاهلي قادر على العوده بما يملك من شخصيه وجديه وروح وعدم استعجال، وهدف التعادل. الغزال عمرو جمال يسجل هدف التعادل للاهلي. عمرو جمال يا ولد يا عمرو، يا ولد يا عمرو يا جمال. 5 اهداف في الكونفدراليه وهدفين في دوري الابطال. سجل في اهلي بنغازي، وكان سجل في يانج بويز بنغازي 2014 ويانج بويز 2016. وعمرو جمال الغزال اهو النهارده. الغزال سجل هدفين في الالومنيوم في كاس مصر والداخليه، وسجل في مرمى وادي دجله، ولكن يسجل هدفه اللي امامنا هنا. يمكن هدفه يمكن اخر هدف اعتقد وادي دجله اللي كان في شهر فبراير. بص عمرو جمال يا ولد يا عمرو، يا ولد يا عمرو، يا ولد يا عمرو. عنده شخصيه وعنده التحدي وعنده اثبات الذات، وبالفعل عمرو جمال الغزال ياتي بهدف التعادل الاهلاوي. هدف التعادل الاهلاوي يا ولد يا عمرو. عمرو جمال هنا بقى المتعة. دايما القرار خاطئ، نتمنى يكون عنده صحة في القرار، يتمركز كويس، يتحرك كويس. وادي امامنا استلام، واحدة حلوة يا ولد يا ولد يا ولد عبد الله، يا حبيبي يا عبد الله، يا حبيبي يا عبد الله، يا ولد يا ولد. لكن مؤمن ثبتها له وعملها على طريقة ركلات الجزاء، يضعها عبد الله السعيد. وعبد الله السعيد المرة دي هو ايه؟ مش اللي جاور السعيد، اللي جاور مؤمن يسعد، لان عبد الله السعيد سجل تقدم للاهلي. هدف روعه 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 من عبد الله السعيد. عبد الله السعيد يضع جماهير الاهلي في هذه اللحظه المنتظره. عبد الله السعيد يخلي جمهور الاهلي سعيد. شعار دائما وابدا معاك يا اهلي، والعب يا اهلي وورينا. عبد الله ورانا. ادي بص عبد الله يا ولد، هذه فرصه النهارده، فرصه النهارده تبقى مهرجان الاهلي. جونيور اجاييه ادي عبد الله، لكن مؤمن عاملها حلوه. وادي بقى القرار، هادي القرار يا عيني على كرة. هدف حلو قوي عبد الله السعيد اللي بيستعيد الحقيقه في هذه اللقطه، يستعيد قدراته التهديفيه العاليه بعد ما كان فتره صيام اللقاء المصري في 18 ديسمبر، حتى سجل في الجيش في 4 مايو، لكن 10 اهداف فتره من 92 ل 95. ايضا مكسيم حارس الهلال السوداني ايضا كان لاعب لفريق نادي القطن الكاميروني. حارس المرمى النهارده راؤول انجوي. علي معلول نجم الدولي التونسي، نجم المتالق الحقيقه، واللي كان احد النجوم في لقاء مصر. راسيه يا ولد يا ولد يا ولد، هو نويه الغزال هنا يطير، وبضربه راسيه يسجل النادي الاهلي الهدف الثالث. علي معلول يصنع، والغزال عمرو جمال يسجل. وعيد يا نصر، عيد يا نصر، فرح مصر. وهدف الاهلي امامنا، هدف الاهلي الثالث. عمرو جمال ضربه راسيه حلوه قوي الهدف. ادي علي معلول، واللي حضراتكم كان نجم في لقاء مصر وتونس في تصفيات 2019 في الكاميرون. بص علي معلول عاملها حلوه قوي. وادي امامنا عمرو جمال، وكان معاه على فكره سعد سمير في اللقطه الماضيه، لكن تروح لمين؟ تروح لعمرو جمال. الكوره النهارده حابه عمرو جمال، عايزه تصالح عمرو جمال. علي معلول تمريره روعه، لفه. شوف حضراتكم اللفه دي بس ايه، وعمرو جمال يوجه، علي معلول يلف وعمرو جمال يوجه، والكرة في الشباك. هذه الجماهير والفرحة، وما أجمل الفرحة الحقيقة.